دلوقتي انت لما بتشتري بيت بتبصي على الاساس بتاعه، الاساس بتاعه كويس ولا لا. واللي بيشتري حتة ارض لما بيجي يبنيها 3 4 ادوار بيأسسها كويس. معنى كلامي ده ايه؟ انك انت لما بتيجي تدخلي مشروع لازم الاساس بتاعك يكون كويس علشان لما تيجي تبني البنى بتاعك ما يقعش. ايه هو الاساس بتاعك ده؟ اولا وثانيا وثالثا علاقتك بربنا. اصل انت مش هتقطعي في الصلاة ماشي وتقولي يا رب وربنا هيديكي. اصل انت مش هيبقى جواكي سواد، تمام، وبتحقدي على غيرك وربنا هيرضيكي. اولا لازم تعملي اساس، الاساس دوت اللي هو علاقتك بربنا. تصلي، تطلعي صدقاتك زكاتك، تأدي فروضك الاول اللي عليكي لربنا. بعد كده تشتغلي وتبدأي تسوقي. الناس اللي هي بتقول انا بتكلم، بصوا جات لي رسالة ماشي، دي اللي خلتني اعمل الفيديو وفضلت مترددة اعمله ولا لا. بلاش كلام في الهوا. الشراء والبيع مش مشكلة، يعني الشراء والشغل مش مشكلة، المهم التسويق. والله العظيم انا ما لاقيه الرسالة اللي انا رديت عليها فعلا، بس موجود الرسالة التانية بتاعتها برضو كلام ملهوش. كنت بقول لها ايه، اشتغلي وتوكلي على الله واعملي اساس بينك وبين ربنا وتطلعي صدقة بنية انك انت ربنا يكرمك ويرزقك، تمام. خدت كلامي وقالت برضو كلام ملوش اساس من الصحة، عايزة تجمعي لايكات وبس. التسويق ووصول المنتج للمشتري مش سهل، انت عايشة في دور القوية، قوية الإرادة. واللي عايز يعمل حاجة يعملها، ارحمونا من الأوهام ومن إيه؟ ومن لم التعليقات ووجع الدماغ. أولا انت بني آدمة فاشلة، سيبوني بقى أتكلم براحتي وأخرج اللي جوايا. انت بني آدمة فاشلة، بترمي كل حاجة على اللي حواليكي. طيب انت واحدة فاشلة ليه تحبطي اللي حواليكي؟ ايوه انا قوية، انا مش عايشة دور القوية، لا انا قوية الحمد لله وبفضل الله انا قوية. برغم اللي انا عديت بيه ده كله اقسم بالله انا كنت هجيب مصحف واحلف عليه، لكن قلت من حلف بغير الله فهو كاذب. والله اللي بيتهزله 7 سماوات. واحد صديق ابويا قال لي انا معايا 15,000 وانا ما كانش معايا ولا جنيه، خديه وابدأي مشروعك وكبري وانت داخله على موسم رمضان. قلت له لا، بابا يقول لي خديه ويغمز لي، خديه ومشي نفسك. قلت له انا هشتغل بال3,500 اللي معايا. كسبوا بتوعي، خسروا بتوعي، انا مش هاخد فلوس لحد، ايدي دي ما تمددش لحد. اقسم بالله العلي العظيم ده اللي حصل. انما انت واحده رمياها بتمد ايدك للي رايح واللي جاي، واحده فاشله بتقولي كل همك تلم لايكات. انا واحده بتطلع في الفيديوهات بتاعتها عمري ما قلت اعملوا لايك، ولو قلت اعملوا لايك بيبقى علشان خاطر بعمل لكم فكرة ببقى عايزة غيركم يستفاد بيها. اقسم بالله ربنا يديني على قد نيتي. طيب انت بقى، انا مش عاجباكي داخلة قناتي ليه؟ اللي زيك ما عادوش بيحبطوني، ما عادوش بيضايقوني. بصي انا هوريكي ايدي، بصي صوابعي دي هي مش هتبان على ان الفيديو الكاميرا دي بتفلتر. بصي ايديا دي، صوابعي دي، بصي بانت. العقل بتاعت ايدي ماتت، بقى فيها حتة كلكيعة كده ميتة، وشكل ايدي بقى وحش، وفخورة بيها وبتباهى بيها، لان دي ما بتخلينيش امد ايدي لحد، دي بتخليني قوية زي ما انتي ما بتقولي. ايدي دي وانا قوية بربنا ثم بايدي، وربنا يديني الصحة يا رب. انا عايزة اوصل نقطة ان اللي عايزة تعمل حاجة بالذات الست، انتوا كلكم ستات وفاهمين كلامي، اللي عايزة تعمل حاجة بتعملها، واللي عايزة توصل لحاجة بتوصل لها، لو حطتها في دماغها وعايزة توصل بتوصل. طيب انت ايه اللي يخليكي تتكلي على ناس؟ ايه اللي يخليكي تبصي الأميرة وتبصي لعيشة سلفتك، تبصي لعيشة جارتك، تبصي لغيرك؟ اشغلي نفسك بنفسك، اشتغلي. افكار مش عارفة تسوقي انت. طيب انا عايشة في بلد ارياف، وكان الموسم بتاعي في الشغل بيبقى رمضان، عيد الام، عيد الحب، غير كده ما كانش بيبقى فيه بيع. طب عايزه ابيع اعمل ايه؟ كنت اعمل شويه حاجات، تمام، واديهم لواحده بتطلع تفرش في الاسواق بره البلد.
اقول لها الحاجه دي ب10 قروش، خديها ب9 قروش، والمكسب بالنص. كانت بتفرح وكانت الدنيا بتمشي. عمري ما دنتها، عمري في حياتي ما دنتها لحد. اللي كنت يدخل عليا اللي كان يدخل عليا بكوبايه فيها عصير كنت ارجعها له دور كبير وكوبايه كبيره شفشق. اللي كانت بتدخل عليا بطبق كنت بوديلها حله، عشان عمري ما حد يكسر عيني في يوم من الايام. انت بتقولي لي انت عايشه دور الضحيه. ايوه، دور القويه. لا، انا قويه الحمد لله. على الاقل خالص انا مش فاشله زيك، عايشه ورميها على غيري. على الاقل شفت ناس انا عمري في حياتي ما كنت اتخيل ان هم يطعنوني، ومع ذلك قويه، واتحديت ان انا هكون احسن منهم بشغلي وبنجاحي. صاحبت واحده طلعت خاينه، صاحبت واحده طلعت حراميه، طلعت بتتكلم عليا في ظهري، بتغير مني. اقول لك على حاجه، صاحبتك هتفضل صاحبتك لحد ما انتي تبقي حاجه. اول ما تبقي حاجه هتلاقي السواد طلع. زي ما انت كده جواكي سواد برضو. انت عارفه انت لو نضفتي قلبك، لو نضفتيه والله العظيم لا تبيعي. انا ماشيه بقاعده وعندي يقين تام، طول ما انا علاقتي بربنا كويسه، طول ما قلبي نظيف، طول ما انا بحب الخير لغيري هيأتيني. دي قاعده ثابته. وطول ما المنتج بتاعي حلو واقل من السوق جنيه واحد هلاقي الكل جاي. فانت ما تبقيش فاشله وترمي فشلك على غيرك. انا مش عايشه دور القويه، انا فعلا قويه الحمد لله. انا ما كنتش بحب اميره، كنتش بحبها خالص، كنت بنيمها معيطه كل ليله، وكنت مخلياها كارهه الحياه، وكنت عايزاها تموت نفسها باي طريقه. دلوقتي صاحبت اميره اللي هي انا، صاحبت نفسي، وبقيت شايفاها قويه، شايفاها بتتحدى اي ظروف بتقع فيها. انا بقول لك اهو رساله ربنا بعتها لك، ما تستسلميش وما تقعديش. ظروف جوزك وحشه، ساعدي، ساعدي باي حاجه. لو هتنضفي طيور للي حواليكي، بس ما تقعديش. بلاش قعده المصاطب، بلاش قعده التليفونات والنميمه. ساعدي، ساعدي باي حاجه، اشتغلي باي حاجه. جيبي، احنا داخلين على موسم رمضان وفي قماش بيتعمل كوفيات. القماشه اللي زي دي بتتباع بالكيلو، دوري عليها وشوفي هي فين وجيبيها واعمليها كوفيات، وبالكيلو هتشتريها. روحي الاسواق هتلاقيها بتتباع في الاسواق فيها عيوب. نقي الحتت اللي هي ما فيهاش عيوب واعمليها كوفيات للاطفال للكبار. اشتغلي، عايز تشتغلي هتشتغلي. والله العظيم انا كنت بجيب كوتشيات وابيعها، جبت قماش وعملته طرح وبعته. جبت قماش بواقي وعملته دريسات وبعتها. جبت دهب صيني. انا اعرف واحد، يا رب يبارك له ويزيده من فضله يا رب، كان بيجي لي المحل يوزع دهب صيني على البلد هنا على عجلة. دلوقتي ربنا كرمه بمخزن كبير ومحل كبير في أحسن مكان في العاشر من رمضان، وعنده بدل العربية 2. ما شاء الله ربنا يزيده يا رب. ليه؟ سعى، ما فضلش كده قاعد فاشل زيك. زي ما انت ما بتقولي لي انت بتلمي لايكات. ايه بلم لايكات دي؟ ده انا اكتر واحده ما بتقولش يا جماعه اعملوا لايك واشتركوا في القناه واعملوا ايه سبسكرايب للقناه، وربنا ما اعرف يعني ايه. انا دخلت القناه ديت ببركه ربنا وبدعاء امي. فما تجيش واحده فاشله زيك تقولي كده. يا حبيبه قلبي انا حبيت ارد عليكي على الملأ. يا جماعه انا بعمل بلوكات ليه؟ مش ضعف مني، لا، انا الحاجه اللي بقت بتتعبني بقيت اعمل لها بلوك. اي حاجه بقيت اشوفها تتعبني، يعني النظر كده ليها هيتعبني، بقيت اعمل لها بلوك. انتوا كمان اي حد اميره دي شوفتها ليكي هتتعبك، شوفتها ليكي هتضايقك، بدل ما تقولي كلمه تاذيها وتتحاسبي عليها وهي خصيمتك ليوم الدين، وتيجي يوم القيامه تقتصها منك، اعملي لها بلوك، ما تشوفهاش تاني. بلاش نأذي بعض، بلاش. ده العمر لحظه لحظه. بيموتوا اطفال، بيبقوا صاحيين الصبح بيناموا بالليل ناقصين. القبور ما بقتش لاحقه تتقفل. ارحموا من في الارض يرحمكم من في السماء. ده انت لو رحمتي عبد ربنا هيرحمك.
ليه نأذي بعض؟ ليه؟ وليه نشوف فلانة عايزين نقلدها؟ أنا اشتغلت في حاجات كتيرة قوي. الحمد لله يا رب، الحمد لله يا رب ان انت ما زلتنيش لحد، الحمد لله يا رب انك انت ما حوجتنيش لحد، الحمد لله يا رب، الحمد لله. نفسي دي عزيزة قوي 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 والله. لو ليا فلوس عند حد انا ما بطلبها. طب اقول لكم على حاجة، انا انضحك عليا في فلوس، ومش في فلوس شوية، في بتاع 40,000، ومن واحدة كانت قريبة ليا هي وجوزها، وحق لا إله إلا الله أنا لو عايزة أخدهم هاخدهم، لكن أنا قلت عوضي عليك يا رب، اللي ديته فلوس اقتله، أنا هقتصهم منها يوم الدين. هل عجز مني إن أنا آخد فلوسي؟ لا خالص، خالص. بس أنا قلت عوض عليك يا رب، تاخديها من ربنا ولا تاخديها من العبد؟ ده عوض ربنا جميل. أنا لما قلتها كده من سنتين ربنا عوضني، يا رب يعوضكم زي ما عوضني يا رب، يا رب ربنا يكرمكم زي ما كرمني. تكفي إن بعدني عن أصحاب السوء، وهم بيسمعوني دلوقتي وعارفين إن هم أصحاب سوء. تكفي إن ربنا بعدني عنهم، تكفي إن ربنا خلاني كده، دماغي دي وقلبي ده ما فيهوش غير ربنا أولا، ثم ولادي وبيتي وشغلي. بس ما بقتش شاغله نفسي بحاجه. حسيت ان انا متضايقه النهارده، رنيت على اختي وخدتها وخرجنا، اشترينا شويه حاجات وجينا. انا لو كل هم لايكات هصور لحظه بلحظه، لحظه بلحظه. انا قلت عهد عليا اول قبض من القناه دي والله العظيم لا طلعه لله كله، وفعلا والله العظيم حصل، وما تنيتها ولا قبضت منها تاني، لان مش لازمني منها قبض. انا اللي لازمني الستر والرضا بتاع ربنا، وان انا اشتغل من بيتي. انا بحب قطمة الظهر، انا بحب قطمة الظهر، انا بحب الشغل اللي بيجي بتعب، وتيجي تنامي بالليل على المخدة كده تحس ان انت مش قادرة من ظهرك. ساعتها بس هتعرفي طعم القرش، وهتوعي له، وهتتعاملي معاه بحذر. ساعتها بس هتحسي بالنعمة. فاما بنعمة ربك فحدث. انا دايما اقول الحمد لله. بتبقى في ناس عندها النعمة ومعاهم وبيقولوا ما معناش، وبينكروا نعمة ربنا، وبينكروا فضل ربنا عليهم. هل ده ربنا هيبارك لهم؟ أنا كنت الأول بقطع في الصلاة وما بتكسفش لما بقول كده. كنت الأول ما بيجيش في دماغي حتة الصدقات، كانت البركة منزوعة. كنت أشتغل بس ما فيش بركة في الرزق، ما فيش، الفلوس بتتصرف مني ما بحسش بيها خالص. لكن دلوقتي ألف حمد وشكر ليك يا رب، ألف حمد وشكر ليك يا رب. والله العظيم ان انا ما بشوف حد بيعمل حاجه بفضل ادعي له ان ربنا يرزقه. واحده النهارده بتقول لي ده في واحده جابت جنب منك هنا قماش زي قماشك وبتبيعه، قلت لها ربنا يرزقها يا رب ويوسع عليها. والله العظيم وبقلب صافي وبنيه صافيه، وبدعي لها بحب. كنت الاول مفكره ان لو واحده جابت زيي مش هرزق، رزقي هينقطع، لكن دلوقتي بقى عندي يقين، يقين. وفي السماء رزقكم وما توعدون. عارفين معنى كده ايه؟ معنى الآية دي ايه؟ ورزقكم وفي السماء رزقكم وما توعدون. انت ليكي رزق حاربتي الدنيا كلها علشان تاخديه، هو ليكي. طب انت مالكيش رزق، لو حاربتي الدنيا كلها عليه مش هيجيلك، عشان انت مالكيش رزق. ربنا وحده بس اللي بيقسم الارزاق، لا انا ولا انت ولا اي حد. فبلاش يا جماعة، عايزة تشتغلي اشتغلي، والله اللي عايزة تعمل حاجة بتعملها. انا كنت بعمل دبابيس في يونكا، صوابعي دي كانت بتتبري طول الليل، اطبق 24 ساعه في ال 24 ساعه، واعمل كميه، واروح ابيع الدبوس ب2 جنيه. انت تعرفي ايه عني علشان تقولي عايشه دور القويه؟ ايوه انا قويه، ايوه انا قويه الحمد لله، وهفضل اقول ان انا قويه الحمد لله. في ايه يعني؟ انت مالك متضايقه من اميره ليه؟ لا، واللي لقيته بقى اكتر ان الكومنت ده مش كومنت واحد بس هي معلقه لي عليه، لا ده في كل فيديو بتدخل تنتقدني وانا مش واخده بالي. انت ليه جواكي سواد من ناحيتي؟ ليه اصلا يبقى جوانا سواد من ناحيه غيرنا؟ والله العظيم، والله العظيم لو نضفتي قلبك ربنا لا يبارك لك في اولادك وفي صحتك وفي بيتك وفي زوجك وفي اولادك، وفي بصي في حياتك كلها.
في حياتِك كلّها، أنا قُلتها لكم كذا مرّة، اللي بيتكلّم في الدين 2، واحد